السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عباس أحمد. اليوم جبت لكم فيديو جديد، وأكيد أنتم تعرفون اللعبة اللي هسه أنا مطلعها حسب الصورة الورا أو الأشكال تطلع من وراء الخلفية. واللعبة هي طيور غاضبة. حبيت انزل هذا الفيديو مو لان اللعبة كلش حلوة، لو هي تعجبني، بس انا مود اقول لكم اني انا خلصت الامتحان وحاب اروح اصور فيديوهات جديدة، بس عايزكم تكتبوها بتعليقات الالعاب او الفيديوهات اللي تحبونها. فخلنا نبدأ باللعبة. طبعا لعبها وهي حلوة، صارت مراحل بيها صعبة. خلي بعد صوت حلوة. انا احاول انصيها. لا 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 يا حبيبتي، لا لا انت لحقتي. الطيور هذا تقبلوا. وين تطير انتي؟ خلص البقية راح تنفخ كلها انتي. لا هذا فرع طير. والسناري صارت. انا عليكم لان ضحك حبيبتي. بس أنا عايش مقتنعين ضحكة كلهم يشوف هذا في مكانه هذا الحين هو يكسر أي شغل قدامه، لا أحس ولا تفكير. لازم يكسر الشغل. بس هو خلاني لعبتي عبنتي بيو قربوا هناك. لا تبقى البيض طبعا ضم تعليق يقول عباس مثل لا تكمل. انا شوف يا صاحب التعليق، انا بديت بهالشكل وخلصت الفيديوهات كلها بهالشكل. ما جيت احمل فيديوهات اروح على فيديو واحد ما يعرف شو اني يسوي قناة وقال لي مو حلو سالفة تعبانة. احط جولة فوق شايف الفيلم هذا الفيلم صدق يضحك. الله ينتقم منك. ليش ما قاعد تموت؟ الله ينتقم منك. ايه هنا
من زمان رددتها. بس انت بساعة مجال صعب عليك. لا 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 شبعانة ضحك. موتي شو صار؟ طبعا الكل يحب هاي اللعبة لأن هي تعتبر ألعاب التلفونات لازم نعرف. أوكي يلا كلهم هذا الطير. يا بابا أوكي لو هنيجي نروح على واحد فوق. لازم هذا نرفع نفسه بعد. ايوه خاطر رئيس كله زين تفكيره حلو. صوت هذا ما تلاقي طن طن طن. ترى مكان بسرعة. شنو خليت تلفونك؟ طيب هذا وياه. حلو خلاص صوتهم. شنو خلاص صوتهم اعلى ما عليه شغلات كلها عاود فوق البيت. خل واحد ولا ركوشي انت بغوتي كل هذا كاتلنا هذا ليش صح مهما إذا تتكلم مغلوط تبديدين في العركة. أنا أسألكم نفسية نفعلها مرة ثانية. يطيفني الله ينتقم هيك. ليش المفروض يصير عنده قوة كبيرة. الله ينتقم انك صرفت كل فلوسي. ايه يا رجعت لا تنسى لا تعرفوش. خلينا نشوف شنو صار. حلو
هذول عناصر أساسية في شغل النساء. الحصان ذو قدرات خاصة. قدام قلم الفخار هذا شغله خير. لا صدق شنو عماية فوق راسي. هذا كلام فقط حلو حلو. خلنا نزيد طورها خلنا نزيد طورها. أنا ودي هاي تتعايش وصية من قد ما شاف أبوي. جوني ما في جهد. بدوب اكس لهم والله يطلع حاجة كدبوب وانت ابو الهيئة. أكثر مجنونين إيدي صوت هلاو قاعد يشتغل 140 دقيقتين. نحاول حوالي نحاول والله لواتي انت قنبلة شنو تخلل. بس اللي جيت قنبلة شنو تخلل. اي تجرب بعد مرات الله يطيحك. شباب هذا نهاية الفيديو. اذا عجبكم فيديو دوسوا لايك، اذا ما عجبكم ديسلايك. نفس ما قلت هاي اللعبة عادية لان لعبة عادية اريد احملها عمود اقول لكم انا خلصت امتحان ومحضر وراح اصور. فاذا عندكم لعبة او فيديو تقدر تصور عليه بس اكتبوا لي اياه بالتعليقات. والله